فيها. المهم قلت لك سلختو، عطيتو طرحه ديال العصا. شكون اللي طرحتي؟ ولدك؟ لا، باه. اسلختو، سلخت والديه مزيان. سلام خالتي الدريسيه. سلام، كيف راك؟ مزيانه؟ والله الا حميدين الشاكرين. خالتي فرحانة ملي طلعتي معاك. يلا بداي المشكل اللي عندك، مرحبا. شنو نقول لك، بلا ما نذكر المدينة ولا ما نذكر السمية الاصليه، ماشي مشكل، ياك؟ دابا انا دايرة لك l'enquête. ما نعرف انا غير شوفي انا. انا قلت لك عطيني المدينة والسميه و la carte ورقم ديال la carte. لا، بلا ما. المهم انا في عمري دابا 34 عام، تزوجت فاش كانت عمري 21 عام. تزوجت واحد السيد من العائله، الفرق اللي بيني وبينه ديال العمر 29 عام. العشرة دابا ديال تقريبا 14 عام، عندي وليد، الصلاة على بلاتي. النبي. عافاك. قلت لك هي هذيك، عندي وليد في عمره تقريبا دابا 12 عام، الصلاة عندي هذا العام نجح في السادس. كنكون خارجه ما بيا ما عليا حتى كنزول حوايجي في الزنقه. المهم دازت المدة هادي واحد 5 سنين، كان ناض لي واحد الصداع مع واحد من العائلة من جهتي انايا. قال لي كنخيرك ما بين عائلتك وما بين ولدك، تجلسي تقابلي ولدك وتعيشي الله وتحمدي الله وتشكريه وانت جالسة في الدار، ما تخرجي ما تدرجي، عائلتك تقطعي معاهم الهضرة مره، ما تهضريش معاهم، وهانتي واكله شاربه. قلت ماشي مشكل، ما نضيعش داك الوليد بلا ما نتكرفس حتى انا. 4 سنين خالتي ما كنخرج ما كندرس حدي الدار، حتى من المدرسة ديال ولدي قال لهم بلي راه طلقتها وصيفطها في حالها. نهار خرجت انا، نهار شافوني الجيران خرجت، كيقولوا لي ويلي واش رجعتي للراجل؟ قلت لي كيفاش رجعت للراجل؟ كيقولوا لي يعني حنا اللي عارفين بانكم راه طلقك وصيفطك في حالك. قلت لهم لا، حتى la carte nationale ما كانش باغي يعدلها ليا، 4 سنين وانا بلا la carte nationale. المهم قبل العيد الكبير في الاول ديال 10 ديال الحجه، انا كنخدم هادشي ديال الراندا وهادشي ديال ناري ناري ناري، كيعقلوا حتى على ذو الحجة وذو القعده، انا ما عاقلة حتى على انا عاقلة خالتي حيت من ديك النهار. هاد جوج ذو الحجة كدير بحال مي الله يرحمها، ايلول، ذو الحجه، ذو القعده. هضري لنا غير عادي، اختصري. انا عرفتي علاش انا عاقلة على التواريخ بالضبط؟ باش نعاود لك اشنو وقع. قلت لك انايا حتى شوفي هذيك الفترة ديال 4 سنين اللي جلست انا في الدار، شتي حتى الا مرض ما كيبغيش يديني للطبيب، كنصيفط ليه ولدو كيقول لي لا ما عنديش فلوس باش، مع العلم انهم من الناس ديال beaucoup اللي الناس ما يسور عليهم. وليت كنخدم، ما بقاوش ليا حوايج ديال داخل، ما بقاوش عندي ما نلبس خالتي. وليت كنخدم هادشي ديال الراندا وسميتو، كنلوحو السيدة اللي كنخدم معاها كنلوحهم ليها من الشرجم. عافاك اختصري. المهم قلت لك انا في الاول ديال الحجة مشيت نحط واحد ال pièce لواحد السيده، دخلت بدا كيسب ليا والديا طاسلتي، ما خلا فيهم غير اللي نسى. ما نكذبش عليك انا حيت كيبقى يهددني كيقول لي بقات لك 5 سنين يدير الدري 18 عام ونصيفطك اش كيقول لي، ونصيفطك لداركم. فهمتي كيفاش؟ يعني بقات لك غير 5 سنين معايا. وانا نسلكت من الدار. قلت لها ماشي مشكل، انا قابله وساكته. بدا كيسب لي والديا، عطيته السلخه. طبعا المشكلة راه صدق هو اللي خارج من الدار وانا اللي جالسة فيها. المهم قلت لك سلختو، عطيته طرحه ديال العصا. شكون اللي طرحتي؟ ولدك؟ لا، باه. اسلختو، بردت هادي 4 سنين بردتها، ما نكذبش عليك. عطيتيه زلاط؟ زلاط، سلخت والديه مزيان. كي درتي له؟ واش انت مفورميه عليه الاول؟ انا يا شوية انا جالسة في الدار، جلست في الدار عرفتي كتغلاضي، هو كيبان كي الكميسه قدامي. كليتي تيغرادو انت تصوتيه؟ ماشي كليت، شوف خالتي والله ما كنت كناكل حتى ياكل، راه التكرفيس اللي داز عليا ربي اللي عالم به. وراه هي راه كبر مني، راه عنده 63 عام وانا عندي 34 ونص. فايتكم 30 عام. ب 29 عام. هي هذيك 30 ناقصه ليا عام زعما راه. يا الحكاره وانا دوك 4 سنين اللي دوزت ديك الحقره اللي دازت عليا وما شافني حد. شي خرجهم ليا ما عندي فين. قلت لي عندك شنو نشري على نسري على la carte nationale حيت اليوم عندي نرجع نلقى فراشي في الدار، وانا جالسة كنصور الفراش اللي كيخرج معانا، جالسة كنصور. هو شافني المرة اللي فاتت ضربته، ما ردش الباب اللي كنصور، قال زعما ضربتني المرة اللي فاتت راه نضربها انا، وانا خليته يضربني شبعني عصا. كنقول ليه زيد وصلخ، الا لقيتي ما تصلخ يا صلخ. انا الفيديو كيتصور هكا شدني خانقني باغي يقتلني عك عك. ملي صوتية كاع ما صورتيش، صورتي عا هو كيصوتك. اختي صورته غير هو كيصورني. واش في المغرب ولا في اوروبا؟ في المغرب. ماشي عيب وحشومه وعار. انا عندي 30 عام نتزوج براجل عنده 60 عام وناكلو عمود ونضربو الراجل، يمكن يكون باك. حنا والدينا ولدونا ملي كانت عندهم 20 عام، ما لقاش ليا الراجل نتفارق معاه. هاد التباديل هذا اللي انا هضرت en général. كملي الهضرة ديالك. لا فهمتك. شوفي من حقك، شوفي من حقك، والهضره اللي كتقولي عندك فيها الصواب. بنادم ما قادش هاد الماصل هادو خايب. ولكن انت ما عمرك بغيتيها، ما يعجبكش الحال. انا ما شوف، انا راه كنت كنحترمو خالتي، راه كنت دايرة هذيك القضية اللي كتقولي انت كنحترمو قسما برب الكعبة، وانت كنحترمو ربي فوق مني. ولكن باش ان بنادم كيوصل انه كيعاير لك والديك، فهمتي كيفاش؟ انا راه ما كنتش نقيسو، انا كنخلي انا دمي بارد. يعني ها الا سمعتي مزيان شنو قلت لك. نتلاقاو بالمعروف ولا نتفارقوا بالمعروف؟ لا هو ما بغاش نتفارقوا باحسان. هو ما بغاش يطلقني، هو باغيني انا نوض نطلب الطلاق باش انا نسمح في الحقوق ديالي. فهمتي كيفاش خالتي؟ المهم مشيت انا ديكلاريت عند البوليس، عيطوا لينا، قال لي شنو قال لي البوليسي شنو كطلبي؟ قلت لي بغيت انا غير السيد يدير الالتزام باش ما يبقاش يضربني وما يجيش عليا من الدار، انا هادشي اللي كنطالب. قال لي البوليسي واخا، مشى دابا جاب الالتزام ياك. دخلنا للدار على اساس قلت لي غادي نمشي نسني التنازل، ومع دخلت للدار عرفتي بيكالا ديال الرياضة كانت غادي تجي فوق راسها خالتي. وصلتوا لواحد الماصل يقدر الله يسر يمشي فيها واحد فيكم للحبس. قال لي شوفي وحق الله الا قال لي هكا، قال لي عندك 5 سنين، قال لي ما نطلقكش دابا حتى يكمل الدري 5 سنين 18 عام، قال لي عندك 5 سنين غادي تجلس، قال لي غادي تخرجي توقع لك شي حاجة في الزنقة، عارفه الدقة منين جاتك. تهديد. وانا عندي داك الشيء ما نكذبش عليك، حيت انا وليت كنخاف ما نكذبش عليك، حيت انا عارفه من لا ينوض شنو كيدير ويقدر عليها. هذاك الشيء مسجل. مشيت خارجه غادي نمشي ثاني لل commissariat، بقى تابعني في الزنقة، لا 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 ديري التنازل ندير معاك اللي بغيتي. الغد ليه خبر، الا قلت لك دابا من 1 شهر 6 ليومنا هذا السيد ما كيجيش وغابر وما كيصرف ما والو. غتمشي تتبعي المسطره القانونية. لا انا متبعة المسطره القانونية. حاجة وحده اللي بغيت نقول للبنات، ياك هذيك القضية تقولي كاينين البنات اللي كيقولوا كيكونوا كيعيشوا في واحد الظروف في الدار ديالهم خالتين، كيقولوا غير نتزوجوا نقبلوا باش ما كان. Non لا، ولكن le cas ديالك بلا ما تشرحيه للناس، le cas ديالك خايب بزاف. ما ناخذش انا الراجل فايتني ب 30 عام. هاد الخدمة اللي كتقولي كديري ورمي من الشرجم نديرها اختي في دارنا. ما ناخذش انا الراجل فايتني ب 30 عام بزاف، راه يقدر يكون جدك ماشي تا باك، رباك وراه غيولدك على 18 20. ما هادي ما درتي فيها ما يلاق. وانا je suis contre 30 عام ديال الفرق بزاف بنتي، بزاف بزاف. يقدر يكون يولدك يعني. لا انا je suis contre هاد القضية مع احتراماتي. سمحي لي 30 عام بزاف بنتي. واخا نكون ما لاقي ما ناكل في دار با نمشي نخدم في لوزينات، نخدم في لوزينات عيني. كاينه خالتي. المهم هذه هي قصتي. وشوفي تبعتي القانون غادي يصرف عليك بالقانون، غادي ديري له اهمال الاسرة. دابا انا دايرة الدعوة ديال النفقة، كنتسنى حتى كتحكم لي النفقة، كتبلغ ما دارش ما تعطاتش النفقة كديري لي اهمال الاسرة، ديك الساعة كيولي recherché وكي. برافو عليك، اهمال الاسرة وانت خدمي خدمتك ودبري على راسك وهزي ولدك ما شاء الله راه ولا راجل. شحال والده؟ غير واحد؟ غير واحد اللي عندي. Heureusement يعني مزيانه مزيانه مزيانه. هذا ما كان. وخالتي الله يخليك ديما الله يسهل عليك الغزالة ديالي. غزاله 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 ما الله يسهل عليك الغزالة ديالي والله. شكرا بزاف وسمحي لي. ما عرفتيش فين مشى ملي خرج من الدار؟ هو كاينين عندهم الاملاك، كاينين البرا ديال المدينة اللي حنا فيها، عندهم العروبيات، كيمشي عنده، فهمتي كيفاش؟ هو sûr غادي يكون مشى لشي عروبيه تماك. عنده déjà ولاد اخرين؟ لا. يلا وحده قالت لها خالتي غتكون عقتلاتو، خصهم يقلبوا عليها. غرقيه، طلعي ال live، غتدي تهمه قدا قدايش. خالتي غتكون عقتلاتو، خصهم يقلبوا عليه. لا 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 لا، ولا لا نقتلو. انا ضربت، علاش؟ حيت عصبني، عصبني يا خالتي، عصبني عصبني، ونكذب عليك وانا دمي بارد، وحق العين العظيم حتى دمي بارد. عرفتي، كلشي كيقول لي دمك بارد، دمك بارد، دمك بارد. هذيك النهار وانا وحده، سمعي، وحده اللي فيا باقا صغيره، راجلها تكرفس عليها، يوميا كيتكرفس عليها. قالت لي شديت الكراطه، قالت لي ضربته وبديت كنغوت كنقول واه. قالت لي ما عمري ضربت شي واحد في حياتي. راه ضروري كيخرج منك شي حاجه، ما انت براسك كتقولي اويلي واش انا درت هذا الشيء. كنعاود، وهادشي اللي كاين خالتي الدريسيه. الله يسهل عليك يا بنتي، الله يسهل عليك. يلا الله يعاونك وشكرا بزاف. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. يعني كاين بنادم اللي كيخرجك على طوعك malheureux. المغرب في الساعة يتزوجوا. فين في الساعة حبيبتي؟ راه كيدوروهم 7 سنين، 8 كالا. قالت لك في المغرب الا ما صاحب الا ما كياخذونا direct. دابا المشكلة واحد عرض عليا نمشي ندوز معاه ال congé، وقلت يمكن مع ال congé. في المغرب. والله ما فهمتش، في اوطيل واحد؟ بلاصة وحده، وانا ماشي كيف كيف، ماشي زعما. الله على ما داتك ال fourgonnette. حنا ها هو اللي قال لك غادا من أوروبا، غادا حق الله في لوطيل تعيطوا للشرطة الوطنيه. لا، قالت اختي كيطلبوا لي انا راجلي l'acte. ماشي في اوتيل، في دار، في المهم واحد الدار اللي عنده هو. وهذيك الدار هي اللي يجيو لك البوليس يدققوا عليك، يقول carré الكاغيط. ما عنديش دار وحده، دار في التعقد اللي بقاي معقده، بقاي معقدة احسن. علاش تحتي ضربه وحده؟ المغرب نكري دار، وهذاك مول الدار بعدا غيعطيك الدار، غيقول لك راه ديالو، راه ديالو دارو. عنده دارو هو؟ عنده دارو. وعلاش غادي بك اختي تما؟ زعما نتشافوا ونفوتوا شوية الوقت مع بعضياتنا، زعما قال لي قبل ما نجي نخطبك. والله لا خطبك الا دوز بك معاك. واش واحد هو الواحد الا لقى الحليب علاش يمشي يشري البقرة؟ لا، ولكن انا ما غاديش نعطي راسي ليه. ايوا اش ديري في المكسيكي، غتسدوا عليكم دار وحده وما غنعطيش راسي ليه. لا لا لا. طمز العكري. لا لا، زعما ولكن دابا كي غادي ندير؟ خصك يتصاحبوا، هما بغاو يتصاحبوا. هو التصاحب راه كاين في الزنقة اختي، نسكن انا في لوطيل وهو يسكن في دارو، نمشي اختي معاه للبحر، ناكل la glace، نشرب المونادا. انا دابا ما لاق لي لا نشرب المونادا لا والو، وليت مشهورة. عنقرب نشرب المونادا يصوروني. ويلي وحدي، ويلي انا وليت مشهورة، خرجت على راسي، ما لاق لي لا المونادا لا la glace. خصك تجور. ما لاق لي لا la glace لا المونادا. خصك شي دار مبلعه. ها؟ خصك شي دار مبلعه. لا حبيبتي نبلعه ولا تجي تهزك ال fourgon. انا راه باقي فيا الخوف ديال شحال هادي ديال البصري الله يرحمه، انا باقي فيا الخوف. حنا كنا صغار كتشوف ال fourgonnette مع شي واحد كديك تجوجك ليه. لا اليوم كلشي كيتصاحب، زعما كلشي مع بعضياتهم. اقسم بالله الدريات جاوبوني على المغرب، واش عادية تدخلي لوطيل مع الراجل؟ ربي ما جاوبوني واش عادية. وما نعرف المغرب يقول راه تبدل عادية في المغرب. قال لك non، وحده دارت لك non، قالت لك دارت لك non ب10 ديال الاوات. قالت لك وحده non ماشي عادي، قالت لك ما عاديش لامك. وحده كتبت لك non فيها 10 الانوات. وكاع هادو اللي كيحملوا قبل الزواج فين داروه؟ في القهوه. بصح. اختي انت ملي باغا تحملي فين داروه؟ لا، كنقول لك زعما البنات في قالت المغرب. علاش هذوك اللي حملوا فين داروه؟ وراه ملي كيحملوا كيمشيو للمحكمه. والله ما تسيري عند المحكمة قبل ما تحملي. قالت علاش هذوك اللي كيحملوا فين داروه؟ وانت راه سيري غيديوك المحكمة قبل ما تحملي، هما حتى كيحملوا عاد كيمشيو للمحكمه. زعما بغيت نفهم لك في المغرب كاين قالت لك بزاف وحده داكشي. قالت لك وحده دوك راه مشاو للغابه. قالت لك راه مشاو للغابه. ها؟ قالت لها وحده دوك راه مشاو للخلا. قالت لها هذوك بنتي راه لوطا وما عطا. عندك جوج حلول، يا يديوك ال fourgonnette قبل ما تحملي، يا باش يا يديوك البوليس، يا تتحملي عاد. عندك جوج حلول، يا تجي ال fourgonnette تديك، يا ملي تعمري كرشك تمشي انت عندهم. اختاري. جاية من اوروبا وغادا المغرب تنشر لينا الفساد في الارض. صحاب المغرب ساهل، قالت نازله من اوروبا باغا تعرف عندنا، باغا تنشر لينا الفساد في الارض. ندير لك انا بحال امي الله يرحمها، امي كنجي معطلة كتقول لي ما تفوتيش المغرب، كنقول لها امي كنخاف تريشني فين كنتي، كنقول لها واحد امي ما عرفت مالو، كتقول لي مالو هي، كنقول لها ما نعرف امي، قال لي وريني الرقم ديال الباب، وريتيه لي عندك تكوني وريتيه ديال الجيران، لا امي وريتو له، شافو مزيان، شافوهم من فوق اش غتجي يجي، هي غنوضو دابا نشريو الجير، كنقول لها امي بلا ما تشري الجير، ها الجير داير 40 ريال الكيلو، امي بلا ما تشري الجير تيجي عافاك. في المغرب الا قلتي لامك جاي لعندك تقول لك واش نشريو الجير، تدير لهم الى رحمه مسكينه هي نشريو الجير، بلا ما تشري امي الجير عافاك، حيت الا شراتو وما جاش الراجل تاكلك، كتقول لها هي نشريو الجير، كنقول لها لا امي بلا ما تشري عافاك غير تسناي شويه. Malheureusement الاغلبية ديال الرجال ولاو كيطلبوا هاد الطلب هذا، ياك ياسمين؟ ضروري. انا 7 سنين مطلقه وكل شيء كيف كيف، خاصك تفوتي معاه الوقت عاد يقول لك نجي، وعاد ديك الساعة انت وزهرك ولا يهرب. في الاخر يقول لك خسارة مشيتي معايا كنت عوال ناخذك. ما صحابنيش انت خفيفة خسارة. والله قلت لك تقلنا 4 سنين صافي، قلت صافي زعما نتفتح شوية ونجي المغرب. ولكن زعما ما ناويش نعطي راسي ولا غير للاسف. كيبقى يكون فانكيك ولا مالك انت قديمة ياك فايت فيك الزواج، خصنا نتعرفوا على بعضياتنا، انا عندي الدار في المغرب يلاه معايا، مالكي معقدة مالكي دايرة، وملي ديك يقول لك ما صدقتيش، صدقتي بحالهم كاملين. كنت داي عليك نظره اخرى، ما صدقتيش، اش داك تمشي معايا؟ لا ما تمشيش بنتي. واخا ماشي البلاصة كيف كيف. شوفي نقول لك واحد الكلمة بنتي، نصيحة. نصيحة غنقولها لك من القلب ديالي بحال امك. كتخافي تمشي منها غتغضبي ربي ومنها ما غياخدكش. فين غتجيك الشمته انت ملي يدوز بيك ديك العطلة ديال 15 يوم ولا 10 يوم وما ياخدكش؟ شحال عليك؟ وين وقعت لي شحال زعما مرة ما كنت مزيانه وفي التالي ما كيديوكش، واخا مزيانه واخا كتوري لهم انت بن داركم، ما كتابش ما جاش لهلا يجيبو. المهم على الاقل اللي ما بقاتش فيك الشمته، ماشيش دابا هذا الا عطيتيه راسك. وما جاش. انا ما ناوياش نعطي راسي، mais زعما قلت صافي نديرو. لا ما كاينه، يخليوك البوليس والله على ما تبعوك، والله الا كاينه fourgonnette. لا لا، ما قد على صداع. وها المغرب انا كنخاف كنترعد المغرب، والله حتى كاينه ال fourgonnette. ما قد على، وفكرت فيها قلت الا شي barrage د البوليس وقالوا لنا شنو راكم ديروا في اللوطو بجوج، شنو لا، نقول اللوطو لهم؟ بجوج، ما اللوطو بجوج، اللوطو بجوج. اويلي، عقلتوا الدريات العام اللي فات ملي مشيت للصفرو وقلت لكم راه جداني ولد لوستي؟ عقلتوا ولد لوستي؟ اقسم بالله تحبسونا ال gendarmes، قالوا ليه السلام عليكم السلام، قال ليه هبط عندي، هو يهبط، قال له اش كتجيك هادو؟ قال له مرت خالي، والدري كيبان كبور مني عنده اللحية وانا خليته على السكير دغيا دار اللحيه. قال له شكون هادي؟ قال له مرت خالي. قال له شنو سميت خالك؟ قال له السميه. نط انايا، قال لي اجي انت، قال لي اش كيجيك هذا؟ قلت له ولد لوسي. قال لي شنو سميت المرحوم؟ قلت له شنو سميتو. اقسم بالله هادو ال gendarmes في الدخله، هادو في ال gendarmes الدخلة ديال جايين من الصفرو من جهة خميسات، اقسم بالله لا حبسونا ال gendarmes وربي شاد عليا داني عند با الله يرحمه. راه كنتو عقلتو فاش قلت لكم داني ولد لوستي للصفرو نشوف الوالد ديالي الله يرحمه. قال لي شكون هادي اش كتجيك؟ قال له مرت خالي. هو شافو كبير وعنده ال moustache، قال له مرت خالك الله يرحمه. هو يقول لي هبطي انت، شكون هذا خالو شنو سميتو؟ لقاونا جبنا نفس السميه، والله العظيم راه في الطوموبيل حبيبتي وكيسولوا. انا كنت خايفة بالحق، وحده قالت قولي له inDrive، صافي شكرا اختي. inDrive. inDrive. كيعرفوا، قلت لك في المغرب كيعرفوا، قلت لك المغرب كيعرفوا. inDrive راه غتغرقي هذاك الا ما كانش مقيد في l'application inDrive. ماشي application، زعما غير الا قلت له صحاب inDrive. ولكن inDrive خصو يكون مقيد في l'application بحال اوروبا، لا؟ خوفتيني والله الا خوفتيني. ولا ما دابا. كانش مقيد، خص دابا هذا ملي يدخل يتقيد في inDrive، يقول له عطيني l'application، حيت حنايا عندنا هنا عندنا BlaBlaCar دايرة بحال inDrive، ملي كتكون application داخله فيها و déjà كتبان انت بانك باغا تجي لديك البلاصة. انا غير كنقول لك بنتي شوفي ما تمشيش، تخافي ديري هادشي كله على واحد الانسان ما كيستاهلش، يبقى فيك الحال ولا لا بلا كذوب؟ لا كيبقى فيك الحال، وانا كلشي بحال بحال، كنت دائما شحال مرة بكيت، شحال مرة تخلاو عليا وما درت والو، فهمتي؟ دابا قلت زعما نمشي انا في الواقع. ايه في الواقع غديري وغيتخلى عليك، مولفين عاد كيتخلاو عليك ياك؟ دابا غديري وغيتخلى عليك. وانا كيقول لك الا ما درتيش نتخلاو عليك، ايوا شنو هو الحل؟ ولكن راه واخا ديري كيتخلى عليك. ايوا بجوج، درتي كيتخلى عليك، ما درتيش كيتخلى عليك. ايوا اللهم ما نديرش اختي انا، علاش غديري في الحرام؟ لا لا، ما كنتش غادي ندير شي حاجة، والله ما كنتش غادي ندير شي حاجة والله. Dans tous les cas غيتخلاو عليك، كلشي قالك ما تمشيش يا بنتي، كلشي كلشي الدريات كتبوا ليها ما تمشيش، انا مزوقه فيكم حيت كتخافي ما ياخذكش اصاحبتي، تبقى فيك الشمته هنا، والشمته كدير القبر ماشي كدير السبيطار. شو واحد اللفعه قالت لها سيري، واحد اللفعه قالت لها سيري بلاتي لوالديك، كلشي كتب لك ما تمشيش، عا واحد اللفعه تما الشيطه قالت لك سيري، بغات تخرج عليك، كلشي قال لك ما تمشيش، كلشي قال لك لا بنتي. والله كون كتب له خمس. سمعي سمعي اش قالت لك اختي الكبيرة، سمعي شنو تقول لك اختي كبر مني ومنك، شنو قلتي لها ناديه؟ والله بنتي لو كان كتب لك واخا ما عرفت طيري وتنزلي غيكون لك غيكون لك. قالت لك والله بنتي الا كتبوا لك ربي واخا طيري وتنزلي غيكون لك غيكون لك، هذه راه اختي كبيرة. بصح عندها الحق. قالت لك والله بنتي وبغا يجيبوا لك ربي واخا يطير مع الطيور يجيبوا لك الله يجيبوا لك الله. ما كتديها غير في فمك ما كتبش كطيح. سمعي قالت لك اللقمة كديريها في فمك وكطيح في الارض وما كتكتبش. بصح كتبقى فيك الشمته الا ضحك عليك شي واحد وفي الاخر سمح فيك وما خداكش، كتبقى فيك الشمته، والشمته كدير القبره بنتي ماشي كدير. دابا انت انا فاهماك كتقولي انا درت فيها بنت دارنا 7 سنين وانا مطلقه ما خداني حتى واحد، كتبقى فيك الشمته كتقولي ها هما مشاو معاهم وخداوهم، هذيك غير كنبردوا بها على قلبنا. هكا اللي فكرت. تخافي ديري هاد التضحيات كلهم وفي الاخر يقول لك خانزه، ما يقول لك انت صدقتي خانزه، يلاه حيدها لهم فمو. صح. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. امين، شكرا بزاف خالتي، شكرا. قالت لك وحده غتجيك الشمته لا دوز بك العطلة. اولا يصدم غيمشي يخطب تما ولا سمعي قالت لك ولا يدوز بك داكشي ويمشي يخطب شي وحده ويتم مطلعها وانت تبقى فيك الشمته، والشمته صعيبة والله. الله يسهل عليك. امين، شكرا بزاف خالتي، شكرا، تهلاي في الله راسك. يسهل عليك يا بنتي والله. امين، شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام، شكرا حيت طلعتيني. عندي واحد المشكل في ال live ديالك، ديما ملي كنحط شي حاجة هكا شي commentaire كناخد تحذير من تيك توك، ما عرفتش علاش. المهم انا هذا ماشي مشكل ديالي، هذا المشكل تاع الام ديالي. غادي نحاول انني نختصر القصه، يعني داكشي اللي قديت انا. الام بلاتي يا نجاوب وحده وانا معاك، واخا هانيه؟ مرحبا. خالتي، شحال الفرق المناسب اللي خاص يكون ما بين الرجل والمراة؟ الفرق ديال الدماغ ولا ديال العمر؟ حيت حنا ديما كنمشيو على العمر. الراجل الا كان شارف وخدا دريه عندها 20 عام كنحللوا ليه، ولكن المراة الا كانت عندها 40 عام وخدات الراجل عنده 30 ولا 32 كنحرموا ليها. انا ما كاينش عمر للزواج. الا حبيتي شي واحد وبغيتي واقتنعتي به كيبان لك زوين وكيبان لك صغير، ولكن باش تمشي تزوجي به pour intérêt، تزوجي به غير من اجل المصلحة ومن اجل الماده، لا، غير ما يكونش زواج مصلحه. انا اي عمر الزواج مزيان، ولكن الا زواج المصلحه. زواج المصلحة ما كيخرجكش، حيت هذاك la personne اللي كيجي ياخذك هو عنده 60 وانت عندك 30، عارفك انت طامعه في فلوسه، اذا كتعيشي معاه العذاب الاليم، كتعيشي معاه اقل من شي واحد يقدر يبيع النعناع والقزبر ويجيب لك تاكلي، لان كيبقى حاضي بجنابو مزيان. تيقول لك هادي جات تزوجات بيا على الطمع، كيبقى حاضي ديما حتى الماكلة يحسبها عليك، لان كيديرك بحال انت مخصوصة وجيعانه ورمتيه على الفلوس، كيبقى حاضي فلوس، اذا ما كتعيشيش. العمر اللي يخليك مرتاحة مع اي واحد ما كاينش المشكل. انا راه كنعرف عيالات كبر من الرجالة ب 16 عام، 17 عام، والدين ولادهم، والمراة صحيحه والراجل مرض بالسكر ولا كيبان قد باها. راه حتى حاجة ما كتقوليش هذه صغيرة ولا هذه. انا كنعرف مراة، وناديه اختي براسها كتعرفها، كبر من راجلها ب 17 عام، والده معاه البنيات، راه عندهم تبارك الله كدا و30 عام، هو طاح بالسكر ولا كيبان قد جده وهي باقا هكا كدير. يعني ما كاينش واحد العمر ديال هذا صغير هذا كبير، كاين هذا صحيح وهذا مريض. كاين اللي كتلقاه راجل باقي صغير ومريض، ما عنده خريقه الا مريقه، مريض من النهار الاول. كلشي ديال الله تعالى. انا بداية بنتي الغزاله. المهم هذا المشكل ديال الام ديالي، و يعني غادي نحاول انني نختصر القصة كامله. الام ديالي كانت مزوجه وولدت معاه وليد، وللاسف الزوج ديالها يعني ولدها غير ولا هكاك 8 سنين مات، وعاودت تزوجات اللي هو الاب ديالي انا دابا. مهم كان عندها هكا الفلوس كدا، وكانت اي حاجة بغاها خويا كانت كديرها له، درت له المشاريع، درت له صيفطاتو للخارج، رجع لها قال لها ما بغيتش. بايش هادشي؟ هذا بخوك من الراجل الاول؟ اييه. بايش كدير له هادشي؟ بفلوس باه ولا بفلوس باك انت؟ لا، بفلوس با، حيت با خلا عماره. وباك انت عاش في ظهر مول العماره؟ لا، ماما شرطت عليه انها هي تبقى في دارها، وبابا حتى هو يعني مزوج عنده جوج نساء. هي ثلاثه؟ لا لا لا، ماما هي الزوجه، يعني بابا عنده جوج نساء. قلتي ثلاثه، زوج، امك هي الثانيه؟ اه، ماما هي الثانيه. هو عنده دار كيمشي تما لمراتو، يعني بقى كيتناوب. هي. مهم رجع من الخارج، دارت له مشروع، ويعني اي حاجة كديرها له يعني هو فيه la faute، يعني ديما كيخرج مع الصحاب وكيضيع الفلوس. ودابا صافي، انا دابا في الخارج وشي عامين وهو دابا كيهرس عليها الحوايج، يعني غير ما كتقول ما نعطيكش الفلوس باش دير التجارة كذا، يعني باش يجيب الحوايج، كيبقى هو يغوت عليها، يسب. عنده من عام رومي؟ عنده 30 عام. عرفتي شنو كيدير؟ كي manipuler ها زعما فلوس با ورزق با، فهمتي؟ ايه، غرقها في الكريديات وكذا، و يعني كتقول لك حتى باش نصوني للبوليس وكذا كيبقى ولدها ما تقدش. ولكن كاين شي مرات اللي ما كنعرفوش نربيو حنا كيربيه المخزن، ماشي عيب. حاجة وحده، الا كان عنده شي رزق ديالو تعطيه له اختي وتفك منه، لان شي مرة نقول هاد الهضرة عافاك بلا ما تقاطعيني، شي مرة كيكون عندك شي رزيق واخا صغير ديال مثلا ديال الطليق ديالك ولا المرحوم ولا ديال داك الابن اللي انت كتربي، وكتخسري على ولدك ال triple ديال داك الشيء، وشي نهار كيجي يوقف عليك تيقول لك بغيت رزق با. فلهذا نصيحه، اللي عندها شي رزيق ديال ولدها تعطيه له، لان غتخسري عليه ال triple ديال الفلوس ديال با، وفي الاخر يوقف يقول لك اعطيني رزق با. شحال من وحده دارتها، عيطات ليا قالت لك مات ليا المرحوم، قالت لك مات ليا راجلي وخلى واحد الرزيق، وقعدت قالت لك كنمشي كنخدم وكنصرف على ولادي، وقلت ما نبيعش رزق باهم، ملي كبروا قالوا لي حط لنا رزق بانا، صدقت لا ما جمعت. لا ديولي لا ديالهم هما. عليها كنقول لك الوالدة ديالك عطاتو رزقو. دابا المشكل انه ديك العمارة داخلين فيها عمومو، وهي دابا العمارة كاملة دابا راها في المحكمه. هذا هو ديال الورثة. هذا اي نتاع الورثه، وعليها دابا هي ما تقدرش تعطي له الفلوس، يعني اصلا ما كاينينش الفلوس باش تعطيه. ودارت زعما بزاف الحاجة اللي ما يديرها حتى شي واحد على ولده. ماشي داكشي، مسكينه كانت المراة ملي يموت الراجل مثلا ولا طلقات ومشات تزوجات، كتبقى ديما كتهتم بداك الدري اللي خلى ليها المرحوم اكثر من هذوك اللي تزادوا. عطاتو الحب اكثر منك انت، حيت انت عندك باك. هذه كاينه. كاين. وعاد دسراتو بزاف، دسراتو. دسراتو كلشي تيقولوها تبا، يعني كان كيقول لها ودي ما تبقيش تدسريه بزاف بالفلوس، راه الحب ماشي. لا، هذاك الراجل ديال المراة ديما واخا ما تدسريش ولدك كيقول لك عنده سبرديله، لا زايدة له الثانيه، لاش كاسياه، لاش كتعطيه، هذوك كيبقاو حاضين رزق بواه. لا بالعكس، با لحد الان هو اللي تيصرف عليه، تياكل يعني من فلوسو با، ويعني كان ديما مثلا. ولكن انت باك ساكن في دارو، ساكن في الدار ديال خوك؟ اه، كيجي تما نهار في دارو هو ديال با. ساكن له في دارو. هو المشكل مع ماما ماشي مع با، يعني هو ديما باك ساكن له في دارو. ودابا الصراحة ماما ما فهمت، ما عرفت شنو دير. شوفي، كيكون واحد الحدود كنديروهم مع ولادنا. ما تقدريش تعيشي مع دري مبلي واكثريه عنده 30 عام ما شاء الله. دري مبلي يمشي اختي يخدم على راسو وتفرق معاه، حيت غتعيش العذاب وما كطيح قبل الوقت. دابا هذا هو. يعني شكون اللي متفق معايا عافاك يكتب باش تعيشي مع دري مبلي وكيهرس ليها الدار، شنو قلتي كيدير؟ كيهرس الحوايج، دابا بحال بيتو كامل راه مهرس. ما نقدرش انايا نعيش بحال هكا. خص ضروري تلقى له الحل، لان امك مسكينه راه شتي ملي كيكون شي دري مبلي، انا كيعيطوا لي عيالات، قالت لي بنتي كتهرس عليا الدار وعندنا دراري صغار، وانا وباها خايفة تجيب لنا البوليس يقلعوا لنا الدراري، حيت كتهددهم. الدريه عندها 16 عام، كتقول لهم تجيبوا لي البوليس نخرج لكم على هاد الدراري كاملين، راه دايرة لهم التصويره ملي كنتي كضربيهم. قالت لي كتجي، قالت لي غير كنسمعها حلات الباب كنبدا نترعد. تا ماما. باش توصلي لهاد الدرجة صعيبة بنتي. بحال اليوم ما خلاهاش تنعس، يعني جا مع الليل مع ديك 3 الصباح وبقى يدير التلفازه ويبقى يلتسخ وكذا غير باش ما يخليهاش تنعس باش تعطيه الفلوس. ما نقدرش نعيش بحال هكا انا، شحال نعيش بينها. دابا راه هي باغا الحل ولكن ما عارفاش شنو باش تخرج من الدار، ما تقدرش. وهو عاوتاني باش يخرج ما يقدرش. ما غاديش يخرج. فلهذا انا ما نكذبش عليك، normalement هاد السيدة هادي ملي خدات باك واخا يكري ليها عابت مع الجيران وتخلي الدار لولدها حتى تفرق في المحكمة وتاخذ داك الثمن ديالها ولا السدس ديالها. هذا هو الغلط اللي دارته. لا، ما نسكنش معاه. انا عارفه اش كنقول، ما نسكنش معاه، لان لا مشيتي سكنتي مع دري مبلي ويهرس عليك المواعن، راه كيجي كيحل عليك الباب كتبداي ترعدي. وعلاش اختي انا نعيش في الرعيد؟ شحال نعيش من عام نعيش في الرعيد؟ واش فاهماني؟ باك خصو يلقى ليها الحل، خصو يكري ليها. انت في اوروبا؟ اه، ولكن يلا مازال كنقرا. فهمتك. خصكم ضروري تلقاو الحل لامكم، لان امك كتمرض مسكينه. با كيقول لها راه كاينه الدار، حيت با عنده دار كبيره، كيقول لها كاينه غير ماما. المشكل اللي عندها، غادي تضحكي واقيلا، المشكل اللي عندها جوج قطات ومرت با ما كتقبلش القطوط. امك دابا اش قال؟ هذا خص نغنو عام وبقى ليها على القطوط، حتى هذاك اللي قال لي كيتمشى على جوج بقاو ليها على اللي كيتمشاو على اربعة. والله. لا، ماما مولفه القطوط، يا واعا تهرب بجلدها، راه غيعطيها شي دقه تما يكفرها. قالت لك لا، ماما ولفات القطوط، راه ماما بانت ليا اختي ما عندهاش المشاكل. لا. انا كيجيني ما كنربيو القطوط حتى كنكونوا هانيين. هو ما كانش هكا، يلا شي عامين من نهار جيت لاوروبا. اليوم الكبده اللي ما لقاتهاش تريكتها اللي والده من كرشها. بصح كتقولها لي، كتقولي راه هادو اللي لقيت حدايا. آه والله العظيم، اللي ضحك كيتبلى. واحد جارتنا كانت ساكنة حدانا وكانت مربيه في كرون، وكتقول له محمد دخل بركة من البسالات، شتك اليوم كاع ما باغي تدخل، هو دخل تاكل عشاك، وحنا كنا كنضحكوا عليها. وولات اختي في المانيا مربيه ثلاثة القطات، وعندها خديجة وعندها واحد اخر، ثلاثه. قلت لها انا، قالت لك عافاك اجي عندك. قلت لها مالي انا اختي نمشي عندك؟ القط ما كنعرف لا الخبز منين داز، القط كيقلع عليا الكاس من يدي، كيتلاوح عليا. قلت لها ما نجيش لعندك الكبيده ديالي، والله ما نمشي. القط انت كتجري تشربي كاس حتى كيقلعوا لك من يدك. واش هاد ساره هادي؟ واش هاد الولادة ساره بزاف ما كنحملهاش. امك بنتي تخلي القطوط لولدها وتمشي تعيش معززه مكرمه، داكشي اللي بقى لها في حياتها. شكرا بزاف، ربي الله يسهل عليك الغزالة ديالي.